متابعينا وفيا، مرحبا بكم في محلات جلال للديكور. فيديو جديد في عالم service قهوة حليب. جبنا لكم هذا الموديل، ربي يبارك ما شاء الله، في اللون الابيض في الاركوبال. هاوليك قهوة حليب، ربي يبارك ما شاء الله. عاودنا وفرنا في محلاتنا السعر تاعو يدير 250. ركزي معايا خالتي مدام، 250 قهوة حليب. هاوليك تدي زوج علب منا 250 الف، ربي يبارك ما شاء الله. كيما راكي تشوفي فيه هنايا محطوط هذا الحليب وهذا القهوة بقداه 250 قهوة حليب. خالتي مدام ركزي معايا، كمية محدودة ما كانش بزاف، متوفر في محلاتنا بسعر 250. هاوديك يصلح للضيف ويصلح للدوم. نقول لكم شكرا لحسن المتابعه، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.